يا هلا ومرحبا. أعرفكم اليوم على عمر وخالد ومحمد. عمر نفسه يستمتع بكوب الشاي بالنعناع لكنه خايف من الحرقان. خالد نفسه يتغدى وجبته المفضلة لكنه شايل هم الحموضة اللي زايدة عليه اليومين اللي فاتوا. محمد الشباب عازمينه من العمل على العشاء لكنه عارف إن العشاء راح يكون متأخر وشايل هم إنه ما يقدر ينام في الليل من الحموضة والارتجاع. أغلبنا حصل معاه من فترة والتانية أعراض الحموضة أو الارتجاع. في حالة طبية اسمها ارتجاع المريء. يا ترى إيش هي؟ وإيش أعراضها؟ ومسبباتها؟ وإيش اللي بيخليها تزيد؟ وكيف ممكن نعالجها؟ راح أشرح لكم كل هذه المعلومات في الفيديو اليوم، لكن في الأول لا تنسوا تشتركوا في القناة وتعطوا الفيديو هذا إعجاب وتشاركوه مع الأهل والأصحاب. أنا الدكتورة حسنة، حياكم الله في قناتي، تابعوني لآخر الفيديو. ارتجاع المريء يحصل لما يصير في ارتجاع لجزء من عصارة المعدة للمريء. هذه العصارة عبارة عن سائل شديد الحموضة وممكن يسبب تهيج للمريء. يمكن أغلبنا حصل معاه هذه الأعراض اللي هو الإحساس الحموضة أو الحرقان بعد الأكل. في بعض المرضى بيعانوا من هذا المرض بشكل خفيف جدا وبتجيهم الأعراض مرة أو مرتين في الأسبوع. في بعض المرضى لا، بيكون عندهم الأعراض أكثر شدة وبشكل يومي. بعض المرضى تعلموا يتعايشوا مع هذا الارتجاع بتغيير نمط الحياة، وبعضكم راح للصيدلية أخذ أدوية لتخفيف الحموضة، وفي بعض المرضى اضطروا أنهم يروحوا للدكتور علشان يوصف لهم علاج للحموضة. إيش هي يا ترى أعراض ارتجاع المريء؟ الشعور بالحرقان في الصدر عادة بعد الأكل، وممكن تكون هذه الأعراض أسوأ في الليل بعد ما يتعشى وينام. ألم في الصدر، صعوبة في البلع، ممكن يحصل في ارتجاع للأكل للمريء أو طعم سائل جدا حامض في الفم. ولو كنت بتعاني من الارتجاع أكثر شيء في الليل فراح تلاحظ التالي: راح تكون عندك كحة مزمنة، التهاب في الحلق مزمن، الإصابة بأعراض الربو، يعني لو كنت بتعاني من الربو راح تزيد الأعراض أو ممكن تظهر معك أعراض ربو جديدة. عدم الراحة أثناء النوم بسبب الأعراض، بالذات لو تعشيت ونمت على طول. إذا كنت بتعاني من ألم في الصدر، بالذات لو كان هذا الألم معاه كتمة أو ألم في الفك أو في الذراع، من الضروري إنك تروح للمستشفى على طول، لأنها ممكن تكون أعراض ذبحة صدرية. خذ موعد مع الدكتور إذا كانت الأعراض شديدة ومتكررة، أو بتاخذ العلاجات من الصيدلية للحموضة أكثر من مرتين في الأسبوع. إيش هي عوامل الخطورة اللي يصير في عندنا ارتجاع؟ السمنة، وزي ما ذكرنا في الفيديوهات السابقة وتحدثنا فيها عن السمنة وإيش هي المشاكل الصحية اللي بيعانوا منها من ناحية الجهاز الهضمي. راح أترك لكم الرابط لهذه الحلقة في صندوق الوصف، للي ما شاف الحلقة شوفوها بعد ما تخلصوا هذا الفيديو. وجود فتق في فم المعدة والحجاب الحاجز اسمها هياتس هيرنيا زي ما احنا شايفين في الصورة. المرأة الحامل أكثر عرضة يصير فيها عندها ارتجاع، وهذه الأعراض بتزيد كلما تقدم الحمل معاها. المرضى اللي بيعانوا من الأمراض المناعية زي مثلا المرضى اللي عندهم تصلب الجلد المناعي. في عندنا عوامل معروفة ممكن تزيد من حدة الأعراض لارتجاع المريء. التدخين أهم سبب فيها، أكل وجبات كبيرة، الأكل في وقت متأخر من الليل أو ناكل وننام على طول، الأكل المشبع بالدهون والمقليات، بعض المشروبات زي القهوة معروف إنه ممكن تزيد من أعراض الارتجاع، وبعض أنواع الأدوية زي دواء الأسبرين. إيش المضاعفات اللي ممكن تحصل مع ارتجاع المريء؟ ممكن يحصل في عندنا التهابات مزمنة في المريء بتؤدي إلى تضييق في المريء وصعوبة ومشاكل في البلع. في بعض المرضى بيحصل عندهم قرحة في المريء ممكن ينتج عنها نزيف، وممكن يعاني المريض من صعوبة في البلع. على المدى البعيد ممكن تحصل تغيرات في الخلايا تسمى ما قبل السرطانية. هذه بيحصل في عندنا تلف للجزء الأسفل من المريء وتغيرات في الخلايا. إيش أهمية هذه التغيرات؟ هذه التغيرات ممكن على المدى البعيد لا قدر الله تزيد من نسبة الإصابة بسرطان المريء. كيف ممكن نشخص ارتجاع المريء؟ يتم التشخيص بناء على التاريخ المرضي والفحص السريري، وعشان نتأكد من التشخيص راح يسوي لك الدكتور منظار للجهاز الهضمي العلوي. زي ما احنا شايفين المنظار عبارة عن أنبوب لين في نهايته فيه لمبة وفي كاميرا، بيدخل عن طريق الفم، بيمر من البلعوم والمريء وبيدخل للمعدة. بيعطي الدكتور صورة واضحة إذا كان في عندنا أي التهابات في المريء أو في المعدة،
وراح ياخد الدكتور عينات عشان تنفحص تحت الميكروسكوب، تأكد هل في عندنا التهابات أو في تغيرات في الخلايا لا قدر الله. قبل المنظار راح يطلب منك الدكتور ترتب نفسك وتعمل شوية تحضيرات، من ضمنها أنك تكون صائم. تأكد أنك تسأل دكتورك إذا كنت تعاني من ضغط أو من سكري هل مسموح لك تاخذ علاجاتك في الصباح أو لا، لأنه بتختلف من مريض لآخر وعلى حسب تعليمات الدكتور. في بعض المرضى ممكن الدكتور يحط لهم زي الجهاز لقياس الحموضة عند الصمام علشان يقيس نسبة الحموضة ويأكد الارتجاع. بعض المرضى ممكن نطلب لهم أشعة سينية بعد شرب صبغة علشان نشوف من خلالها شكل المريء والمعدة وهل في أي تغيرات بسبب الارتجاع المزمن. كيف ممكن نعالج ارتجاع المريء؟ في عندنا 3 محاور أساسية: تغيير نمط الحياة اللي نعتبره أهم عامل، أخذ العلاجات والأدوية، والتدخل الجراحي. تغيير نمط الحياة كالتالي: إذا كنت بتعاني من السمنة وعندك ارتجاع فالحل إنك تحاول تنقص وزنك وتوصل للوزن المثالي. لو كنت بتدخن وعندك الحموضة الحل الأمثل إنك تقلع عن التدخين. لو أنت من الناس اللي بتعاني من الحموضة أكثر شيء في الليل، لا تاكل وتنام على طول، لازم تخلي ما بين آخر وجبة والنوم على الأقل 3 ساعات. أرفع رأس السرير ما بين 10 ل 20 سنتيمتر، وهذا راح يساعدك إن شاء الله في أعراض الارتجاع. حاول إنك تمتنع عن الأكل اللي بيهيج عليك الحموضة. راح أديكم بعض الأمثلة للأكل اللي معروف إنه ممكن يزيد من أعراض الارتجاع والحموضة: الأكل الغني بالدهون والمقليات، صلصة الطماطم، الشوكولاتة، النعناع، البصل، الثوم، والقهوة. بالنسبة للأدوية المستخدمة لعلاج الارتجاع فهي العلاجات اللي بتقلل من الحموضة، وعندنا أدوية بيتم وصفها عن طريق الدكتور اللي بتقلل من إفراز الحمض من المعدة. بصورة عامة هذه الأدوية بتتاخد قبل الأكل بنص ساعة، وتحتاج تكون تحت إشراف طبي علشان يقدر يشوف الاستجابة ويحدد الجرعات المناسبة لحالتكم. وبالنسبة للتدخل الجراحي بيكون للمرضى اللي حالتهم ما تحسنت مع الأدوية وعندهم أعراض شديدة بسبب الارتجاع. وزي ما اتفقنا قبل كده إنه أنت لازم تكون عضو فعال في خطتك العلاجية، فلازم تجهز قبل زيارتك للدكتور، بالذات إنه موعد العيادة أحيانا بيكون قصير وتنسى تسأل الأسئلة المهمة اللي عندك. جيب ورقة وأكتب فيها كل الأسئلة والاستفسارات اللي عندك. أكتب الأعراض اللي بتعاني منها بسبب الارتجاع وإيش الأشياء اللي بتخليها تزيد عليك. لا تنسى تجيب أسماء الأدوية معك، أي مكملات غذائية أو فيتامينات بتاخدها. إيش الأسئلة اللي ممكن تحضرها لدكتورك؟ إيش راح أحتاج أسوي من تحاليل وفحوصات أو أشعات علشان نشخص الحالة؟ وهل في تحضيرات خاصة بها بالذات قبل المنظار؟ إيش العلاجات المتوفرة لحالتي؟ إيش الأكل اللي أحتاج أمتنع عنه؟ وإذا كنت تعاني من مشاكل صحية ثانية كيف ممكن إن احنا نوفق ما بين العلاجات لارتجاع المريء والعلاجات للأمراض المزمنة؟ إيش راح يسألك الدكتور في العيادة؟ متى بدأت معاك الأعراض وكيف شدتها؟ هل الأعراض بتحصل معك بشكل يومي ومتكرر ولا بتجيك بين فترة والتانية؟ إيش اللي بيزيد عليك الأعراض وإيش اللي ممكن يخفف عليك أعراض الارتجاع؟ هل بيحصل معاك الأعراض في الليل أكثر شيء؟ هل بتصحيك في الليل وما تقدر تنام بسبب الحموضة؟ هل لاحظت في علاقة ما بين إنك تاكل وتنام وأعراض الحموضة؟ هل قبل كده حصل معاك ارتجاع لأكل أو سائل حمضي للفم؟ هل بتعاني من صعوبة في البلع؟ هل حصل عندك زيادة أو نقصان في الوزن؟ وغيرها من الأسئلة علشان تساعدنا نوصل للتشخيص الصحيح. في الأخير عمر قرر إنه يستمتع بكوب الشاي لكن بدون النعناع، لأنه عرف إيش الأشياء اللي بتهيج عليه الحموضة وقرر إنه يمتنع عنها. خالد راح يأكل وجبته المفضلة ولكن راح يبعد عن صلصة الطماطم والثوم والأشياء اللي بتهيج عليه الأعراض. محمد وافق يطلع مع الشباب من العمل لكن اشترط عليهم إن العشاء يكون بدري علشان يكون ما بين النوم والأكل أكثر من 3 ساعات. أتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات عن ارتجاع المريء. لا تنسوا تعطوا الفيديو إعجاب وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات. تشاركوا الفيديو مع الأهل والأصحاب. أنا أشوفكم إن شاء الله المرات الجاية وفي فيديوهات القادمة. دمتم بصحة وسلامة، في أمان الله.